إذا مشاهدي قناة شوف تيفي، مرحبا بكم معنا في مباشر آخر دائما على قناتكم قناة الشعب، ودائما مع ماجدة. حنا دابا جينا لواحد البلاصة، هذا واحد ال live، live اللي أول مرة، يمكن أول مرة تشوفوا وجهي حزين من أول ال live ولا يعني من أول المباشر. سمحوا لي إلا كنت كنرتبك فيه واحد شوية للأسف، لأنه الموضوع حزين وحزين بزاف بزاف. أكيد أنكم كلكم المغاربة كاملين داخل وخارج أرض الوطن شافوا القصة ديال الحمارة، قصة الحمارة اللي ما ذنبها والو، ما عندها حتى شي حاجة، حتى شي ذنب، حتى شي دخل في هذا الشيء اللي طرا لها، إلا وأنها فيها الجوع دخلت باش تاكل في واحد الحظيرة اللي يمكن واش ديالهم ولا ما ديالهمش ولا جيرانهم. للأسف أنه كيجي السيد مول الحظيرة كيلقاها كتاكل، علاش غتاكل ليه؟ اش يدير ما يدير، خصو يضرب ليها رجليها، أو كيف كنقولوا قطع ليها العصب، أو كيف كنقولوا طير ليها طرف من رجليها. هادشي راه كي يدمي القلب، هادشي يدمي القلب بزاف بزاف، لأنه واحد الحمارة اللي ما ذنبها حتى شي حاجة باش تقرب باش تاكل يتقطعوا لها رجليها وما باقيش تقدر باقي توقف ولا حتى تتحرك، وتشكو لله آلامها ودموعها في عينيها. باقي كنشوفوها باقي مسكينة حالتها حالة. كنشكروا جميع الناس اللي تدخلوا ونشروا الفيديوهات، نشروا الفيديوهات ولحقوا ووصلوا الآلام ديال هاد الحمارة هادي. حنا جينا وتنقلنا للبلاصة عند الجمعية المكلفة هنايا في النواحي ديال مدينة مراكش اللي هما تكلفوا بها، وحنا غادي نقربوكم من جميع المراحل ديالها من قبل ما تجي من زاكورة حتى لهنايا. حنا دابا انا كنتواجدوا مع الاخ ياسين، الاخ ايوب، pardon، سمحوا لي راه كنتضارب كيف ما قلت لكم. الاخ ايوب هو المسير ديال جرجير هنايا، ديال الحيوانات، الرفق بالحيوانات، جمعية الرفق بالحيوانات هنايا في النواحي ديال مراكش. خويا ايوب السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اش اخبارك بعدا؟ كلشي الله يلا مزيان؟ بخير الحمد لله. شكرا لكم بزاف على هذه المبادرة هذه، على جميع الحيوانات اللي كاينين هنا، وبالخصوص حنا جينا عند هذه الحماره اللي تسمات دابا بالحضور ديالنا، تسمات شوف على قناة شوف تيفي، لان دابا الحماره ولا عندها اسم اللي هو شوف. خويا اشرح لنا كيفاش اتجهت لهنايا. بزاف الناس تيصيفطوا لنا من جميع المدن. المهم واحد الجمعية هي اللي تكلفت بال transport. كان يعني الناس كاينين عارفين بانهم نتوما راه عندكم جمعية للرفق بالحيوان، وهما اللي تواصلوا معكم بقاو تيقلبوا باش يقربوا يجيبوها لكم لعندكم، ياك؟ حنا اصلا معروفين على الصعيد الوطني، كلشي تيعرفنا، وبزاف الناس تيشوفوها في فيسبوك، يعني شافوها في الانترنت على الصفحات هاد الانترنت على الانترنت، وتيصيفطوا لنا. وواحد الجمعية اللي سميتها الاسم ديالها بان مراكش، جزاهم الله خيرا على هذا العمل، الله يجازيهم بالخير. حتى هما تعاونوا معنا مساكن، مشاو حتى جابوها من تما وتعاونوا معنا حتى نزلناها وسميتو، جاو بالليل، دخلوا بالليل حتى الطريق بعيدة شي شوية، تكرفسوا حتى هما مساكن. ومن بعد البارح، مع الصباح، جا البيطري الدكتور، طبيب حياتي، فؤاد حياتي، تحية ليه تا هو من هذا المنبر ديال شوف تيفي. دار واحد العمل جبار، وكاع الدراري اللي خدامين معنا تعاونوا معاه، تحية ليهم تا هما. حنا غادي ندوزو عندهم ان شاء الله. ها هو كي تتشوف. Alors جا الطبيب البيطري وجا وشافها، كيفاش شخص الحالة تاعتها فاش يلاه شافها؟ شاف الحالة ديالها صعيبة بزاف، ماشي شي حاجة اللي هي سهلة، حيت العصوب ديالها اللورانيين تقدو، ماشي قلتي تقدو، طار منهم واحد الطريف شي. يعني دابا الضربة، هادشي اللي قالوا لي الاخوان، يعني الضربة اللي جاتها هنايا من اللور، الضربة اللي عندها من هنا طيرات ليها طرف من العصبة ديال رجليها، طيرات ليها تقريبا شي 3 سنتيم ولا 4. donc خاص العصوب يتلاقاو هكا باش يتخيطوا وسميتو، mais هو لقى داكشي مشى طلع وسميتو، mais حاولنا معاه، درنا المجهودات ديالنا وحاولنا معاه حتى خيطنا ليه داك الشيء. المهم حنا راه داويناها وقالت قلتي لي انا باش نقربوا المشاهدين الكرام على العملية اللي تمت للحماره. شوف، العملية دامت مده 4 ساعات، 4 السوايع. 4 السوايع وحنا 4 السوايع وانتم مقاتلين معاها، 4 السوايع وانتم مكرفسين معاها. واكيد انكم كنتو كتعيوا. كيفاش كان الاحساس ديالكم في هذيك اللحظة؟ هو الاحساس ديالنا عرفتي راه الضرابي قاصحين شي شوية وتاثرنا الصراحة، المهم داكشي صعيب. كنتو كتعياو في وسط العملية؟ اكيد غادي شحال من واحد كان دابز معاه؟ تقريبا شي 5. 5 الدراري. 5 الدراري حنا وسميتو درنا ليها البنج تا نعسناها وسميتو، ماشي. كيفاش كانت الحالة ديالتها فاش يلاه جات؟ صعيبة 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 شي شوية. ولا حنا كيف ما عرفنا انه بقات مده رغم انها تضربات شحال، وهي حنا شفنا فيديوهات مشاهدينا الكرام، شفنا فيديوهات اكيد حتى انتم غتكونوا شفتوهم، وحتى اللي ما شافهمش راهم دايرين بوم في السوشيال ميديا. اكيد حنا راه شفناها وهي مضروبة والعصبات ديالها خارجين وداك التراب، اكيد انها غتكون تمرمدات في هذاك التراب، وداك التراب كله هو طلع في هذاك الحجر. يعني كيفاش درتو تتحملتو وهي واخا قاصحة؟ هذاك الشيء اللي واخا خدمنا كيبقى الاجر عند الله سبحانه وتعالى هو الاول، لانه البكمه راه فيها واحد الاجر كبير. المهم فاش جات حلينا، حيتاش داروا لها شي bandes، mais ما غسلوش ليها مزيان، لقينا داك الشيء خماز، حيتاش normalement خصها ديال les soins كل 2 jours ولا. يعني شحال المدة تقريبا؟ حنا عارفين الفيديو اللي شفنا انه راه ما بقى والو للعيد، ما بقى والو للعيد، كانت هذيك فرحه العيد ديالها مسكينه، ياك هذا هو الجزاء ديالها. ما عليناش، حنا يعني فاش تضربات هي بقات تما في الزنقة، تما في الزنقة. المهم بقى واحد السي، واحد الشخص هو اللي سميتو اللي يعني شي واحد مسكين اللي بقات فيه وجا ودار ديك الفاصمه زعما غير باش يلملم الالم. واحد البيطاري تما هو اللي تطوع مسكين ودار لي هذاك الشيء. mais المهم داك دار هو داك الشيء اللي عليه مسكين ونقى لي هذاك الشيء، mais خاص اللي يجي لها les soins كلها. قلت لي كل يومين خاصها الدواء، كل يومين خاصها. يعني هنا لقينا هذاك الشيء قيح وسميتو، mais البيطري ديالنا دار تا هو خدمته، نقى لها داك الشيء مزيان. يعني حيدتو هذيك الفاصمه ونقى لها مزيان؟ نقى لها مزيان، bien sûr خصو يتنقى داك الشيء مزيان، ودار لها antibiotique شحال من حاجة عاد يسرنا فيها. يعني تتحيد الجرح كل هو عاد بديتو في العملية اللي دامت مده 4 سوايع. 4 سوايع. شنو كان الطبيب كيقول هو كيداوي فيها؟ ايوا مسكين بقات فيه حتى هو تيقول لا حول ولا قوة الا بالله وصافي هاد الناس. والدراري اللي كنقول لك كلهم، انا قبيلة فاش كنهضر مع الدراري كلهم بقات فيهم. ومن طبيعة الحال غادي تبقى فيك واحد الدبة بحال هاجي، اشنو ذنبها اللي يجي لها هكا؟ حشومه عليه. لا قبل والو. لا قبل والو، اش بغات تاكل ليه كاع؟ يعني شحال كاع بغات تاكل، شحال كاع غتاكل؟ شوفوا قداش هي كاع دخلت عندك الحظيرة ديالك، شحال كاع غتاكل؟ اسيدي حسبها كاع انت صدقه في سبيل الله. واش ما بقاش بنادم كيصدق؟ لا صافي غير تجي جوج دقات تعطيها مسكينه وتعطبها هكذا في حياتها ومكرفصه، ولا اله الا الله محمد رسول الله. كيفاش كتبان لك المستقبل ديالها؟ ايوا حنا درنا داكشي اللي عندنا، وان شاء الله غادي من دابا واحد 10 ايام غادي نشوفوا الحالة ديالها كي دايرة. ان شاء الله غادي يعاود يرجع الطبيب وغادي نشوفوا ثاني، حيتاش الا شتي راه درنا ليها الكبص دابا ودرنا ليها وخيطنا ليها. دابا درتو ليها الكبص؟ خيطنا ليها داك الشيء ودرنا ليها الكبص باش يهجد عليها شي شويه، حيتاش à part الضرابي كاينه واحد الضربة لتحت تتمشى عليها ثاني، عندها جوج ضرابي ثاني، ملي تتمشى تتمشى هكا على من التحت، باقيش توقف على الصباط ديالها. دابا حيت العصبة خرجت من بلاصتها، ما بقات ما تحط، ولات كتحط هذاك الرجل التحتانيه. التحتانيه، voilà، حيتاش العصوب ديالها تقطعوا، ما بقاوش العصوب هما اللي تيهزوا الرجل باش توقف على ال sabot ديالها، مشاو. ولات كتحط على العظم التحتاني. العظم التحتاني حتى هو مشى فيه شي جروح. المهم داكشي ماشي مشكل، الاهم عندنا حنا هو دوك العصوب، الجروح راه يسهل حالهم. دابا درتو ليها القبص باش تبقى واقفة هكذا؟ باش تبقى، درنا ليها اول حاجة درنا ليها واحد ال bande، درنا ليها ال bande و antibiotique لداخل تيكون في الجرح فين خيطتي، وال bande وتدار القطن هو الاول، عاد bande اخرى، عاد الكبس، باش هذاك الكبس تا هو الا قصح ما ياثرش عليها على رجليها، فهمتي؟ وصافي هادشي اللي كاين. بالنسبة للصحة ديالتها فاش جات، واش قادرة توقف؟ كتبان لك واكله ولا ميته بالجوع؟ هي جات ناعسه عطشانة شي شويه، حيت الطريق كاينه الطريق شي شوية واخا هذوك. شحال ديال المسافة اللي ضربات من تما لهنا؟ والله ما نكذب عليك، المهم. المهم مده، قلت لي مشيتو بالليل ما وصلت حتى لاش. الجمعيات. الجمعية الاخرى. الجمعية اللي مشات. هي اللي جابتها. وفاش جات دابا كتاكل؟ فاش جات فيها العطش وفيها، عطيناها الماكلة تاكل مسكينه، وضربنا ليها واحد النفتاحه تاع الحريق باش ما بقاش يجي هذاك الالم. صافي البارح جا الطبيب دار ليها العملية وداز داك الشيء كلشي بخير وعلى يعني خير. دابا كيف ما قلت لي خويا ايوب انه 10 ايام دابا ان شاء الله غادي تعاودوا تشوفوا، دابا 10 ايام باش تحلوا هذيك. نحلوا هذيك الضربه، تحلوا. تحيد القبص. وتحيد القبص ونشوفوا الحالة ديالها كي دايره. عاد تشوفوا اشنو l'étape، يعني المرحلة الجاية اشنو غيكون فيها هي. اه، وراه جبنا لهاد البيت هذا فيه واحد اللعيبة راه غادي نديرو لها سميتو، نعاونوها من اللور باش. باش تبدا باش ما تهز. بقاش تبقى ليها داك الحمل هي اللور هكا، تبقى هزه تقل هي اللور، يعاونها شي شويه. يعني باش تهز غتدار لها باندا من هنا وتهز لك باش ما تبقاش واحد تهز. الباندا كبيرة هكا وتتهز وتنديروا لها قنبه وتتعود تما باش تعاونها توقف. باش تعاونها على الوقفه، ما تبقاش كتحط الثقل ديالها على دوك الرجلين باش تبرا دغيا ان شاء هادشي اللي الله. كاين. كنتمناو اخويا ايوب. هو كنتمناو من الله يشوف من حالها. امين، الله يشافيها. الله يشافيها ويشوف من حالها. يعني بدعوات الجميع، بدعوات الجميع، لان مسكينه راه مكرفصه كتبان لي. يا مكرفصه بزاف مسكينه. هادشي. لا اله الا الله. حنا راه غادي نعاودوا نرجعوا اكيد حنا مشاهدي قناه شوف تي في غادي نرجعوا، وغادي نرجعوا يعني من بعد غنبقاو حنا معاك على خويا ايوب على اتصال باي جديد، راه غادي نبقاو على اتصال وغادي نعاودوا نرجعوا. كونوا على يقين مشاهدي قناه شوف تي في والمغاربة كاملين مشاهدينا داخل وخارج ارض الوطن، غادي نبقاو مع الحماره شوف، غادي نبقاو معاها حتى الاخر ان شاء الله. نتمناو انها ترشفوها كتجري وكتمشي على رجليها يا سيدي ربي، ولما لا نجوجوها ان شاء الله يا ربي. كنتمناو هذه الفرحة تكون علينا غتكون ان شاء الله. كنتمناو. ما غاديش نتمناو نوصف خير. لك هاد دابا كيقول لك نتمناو يا ربي. هو نتمناو من الله التيسير، هادشي اللي كان. نتمنى اننا نفرحوا ونفرحوا جميع المغاربه. وكنبغي نشكر من هذا المنبر ديال قناتنا قناة الشعب، كنبغي نشكر الشعب المغربي، الشعب الملحاح، تبارك الله عليكم. يعني راه بكم باش وصلت هذه الحماره هذه لهنايا وقدرات انها دير العملية الاولى رغم انها كانت صعيبة 4 ديال السوايع، بكم باش ها هي كتداوى، وبكم ان شاء الله باش وصلت هنايا وباقي غتوصل ان شاء الله الحسن من هذه المرحلة هذه. كنبغي نشكر اي واحد، لا اللي داروا الفيديو الاول ولا الفيديو الثاني ولا les commentaires، اللي هادو les influenceurs حتى هما كلهم اللي خرجوا فيديوهات وخرجوا كيهضروا عليها، تبارك الله عليكم. هذه هي روح المواطنة، هذا هو المواطن المغربي. علاش؟ لانه كنديروا يدينا في يد بعضياتنا وكنوصلوا لهذاك الشيء اللي بغينا ان شاء الله. حنا مشاهدي قناة شوف تي في غادي ان شاء الله نبقاو معكم وغادي نعطيوكم مرحلة بمرحلة ديال الحماره. شوف، كنبغي نشكرك خويا ايوب. شكرا لكم حتى نتوما على الحضور ديالكم بزاف، وتنشكروا كاع هاد الفريق ديالنا تاع جرجير، وتنشكروا كاع هاد الناس، كاع هاد المشاهدين، الناس اللي تيبارطاجيو والناس اللي كاع هما راه ساهموا معنا في هاد الشيء، ماشي حنا ولا نقولوا راه الطبيب اللي دار، كاملنا درنا يد في يد. اي واحد دار يد في يد. اي واحد دار شي بارطاجا شي فيديو ولا تحية للسيدة ملكه الجمعيه، وتحية لسوزان، تحية لسوزان، thank you for you. تحية لسوزان وتشارلز، تا هما راه تيديروا مجهود، واحد المجهود كبير ديالهم، راه ما واخا نعياو ما نشكروا فيهم ما غادي نديروا لهم. حيتاش اصلا هما راه عندهم اوتيل هنا وعندهم كلشي وعندهم الترخيص، وجاو بداو سميتو ولقاو غير واحد الدابة صغيرة في الزنقة تما بدات، عاوتاني لقاو وحده اخرى جابوها صافي، قالت للراجل راه ما باقيش غادي نديرو project. هذه واحد الحاجة اللي زوينة، غادي ما بغيناش نحرقوا المراحل، لانه هذه السيدة هي اللي هي انجليزية، ياك؟ هي انجليزية جات هنا باش دير واحد المشروع. حنا ما غنحرقوش المراحل لانه غادي يبقاو معنا في مباشر اخر، غادي نعاودوا لكم من الاول حتى الاخر كيفاش تاسست هذه المؤسسة وهذه الجمعية اللي هي كانت غتكون اوتيل سياحي. حتى السيدة فجأة ردتها الجمعية للرفق بالحيوان، تحية لها وشكرا لها بزاف بزاف بزاف. وراه ما كايناش غير شوف، ما كايناش غير الحمارة شوف، كاين بزاف، كاينين شوفات هما وشوفين هما. راه كون دخلتوا لهنا غادي تشوفوا اللي مهرس من رجليه، اللي مهرس من ظهره، اللي مزيود خلق هكاك من كرش مو، وهي راه محتضنه هي والدراري كلهم هنا. شكرا لهم بزاف بزاف بزاف. اذا مشاهدي قناة شوف تي في، ما بغيتش نطول عليكم، الى مباشر اخر دائما على قناتكم قناة الشعب، وبقاو معنا ديما غادي نجيب لكم اخبار ديال شوف. السلام عليكم، الى مباشر اخر ان شاء الله.